بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة هنتكلم فيها عن دواء موجود في الصيدليات ومن أرخص أسعار الأدوية. اشتريت منه ب1.50 جنيه. الدواء ده بيستخدم حاليا لعلاج الطفيليات والديدان، وكل الناس عارفاه وكل رباط البيوت عارفاه، وبيدوه للأطفال بتوعهم الشربة بتاع ديدان الصغيرة. لما يبقى الطفل عنده ديدان في البراز او تروح تعمل له تحليل تلاقي فيه ديدان، تديله الشربه دي. ساعات بيدوها حتى من غير كشف يعني، او بيروحوا للصيدلي ويقولوا له احنا ادي التحليل اهو بتاع الطفل عنده ديدان، ويديله ايه، فيديله الشربه بتاع الديدان. ولو كبار شويه او الطفل كبير شويه يقدر يبلع اقراص، بيدوله الاقراص بتاعه الديدان ديت. ثمن الشريط 1.50 جنيه. هنكتشف ان الدواء ده اللي موجود في الصيدليات دي وباسعار رخيصه جدا جدا، ومتوفر في كل دول العالم وفي كل الاماكن في الدنيا. الدواء ده يكتشف انه من افضل الادويه لعلاج سرطان من افظع انواع السرطانات، الا وهو سرطان البنكرياس. سرطان البنكرياس يعني صعب علاجه، ونسبه الشفاء منه محدوده للغايه. والعلاج بتاعه اذا اتلحق في الاول بيبقى بعمليه جراحيه بيتقطع فيها جزء من البنكرياس على حسب كميه الورم. جزء من البنكرياس، جزء امامي او جزء خلفي، او ساعات بيتشال البنكرياس كله، وبيتشال معاه كمان جزء من الامعاء الدقيقه، والغده الصفراء لغده المراره كمان بتتشال معاه. يعني عمليه جراحيه كبيره، وبتتعمل بدكاتره متخصصين. والعلاج بتاعه اما بيبقى علاج كيماوي كالعاده في معظم يعني انواع السرطان، علاج كيماوي او علاج اشعاعي. والعمليه يعني عمليه مش سهله. سرطان البنكرياس ونسبه الشفاء منه يعني الى حد ما محدوده. وبيمثل سرطان البنكرياس ده ثالث اسباب او ثالث انواع السرطان شيوعا في الولايات المتحده الامريكيه. احنا عندنا في مصر رقم واحد في الشيوع في السرطان هو سرطان الكبد، ده عشان موضوع الايه، يعني فيروس الكبد الوبائي اللي عندنا، فيروس سي اللي كان منتشر عندنا في مصر، فكان مسبب نسبة عالية في سرطان الكبد في بلادنا. أسباب سرطان البنكرياس بتنحصر في التدخين، يعني الناس المدخنين عرضة أكتر. أسباب وراثية، وكمان يعني الكحوليات. الناس اللي بيشربوا كحوليات كتير دي بتسبب عندهم يعني ممكن تسبب عندهم سرطان البنكرياس. هنروح النهاردة بقى للي اكتشف الاكتشاف الكبير العظيم ده. هنروح كلية الطب جامعة جونز هوبكنز. جامعة جونز هوبكنز يعني في بالتيمور في ميريلاند في أمريكا، من أكبر كليات الطب في مستوى العالم، مش في بس يعني مش في أمريكا بس، معروفة جونز هوبكنز اللي بيتعالج فيها يعني الناس الكبار والمشاهير والناس يعني. مستشفى جون هوبكنز ديت معمولة من 1800 وحاجة. هنروح لدكتور اسمه جريجوري ريجنز. جريجوري ريجنز ده بروفيسور كبير متخصص في امراض الاورام بتاعه المخ وجراحات الاعصاب والسرطان. يعني حاجه، ده شغلته وتخصصه، من اكبر العلماء اللي هناك في كليه الطب بتاعه جونز هوبكنز ديت. الراجل ده مع مجموعة بحثية كبيرة اكتشف لنا الاكتشاف العظيم بتاع ان الدواء بتاع الديدان ده اللي اسمه العلمي ميبندازول. اول ما هقول كده كل الصيادلة هيعرفوا، كل الدكاترة هيعرفوا ميبندازول، اللي هو موجود في الصيدليات تحت اسامي كتيرة، من ضمنها الانتيفير والفيرمال والفيرموكس. كلها جاية مشتقة من اسماء ديدان. انتيفير يعني مضاد للديدان، فيرمال يعني للديدان برضه، فيرموكس يعني مضاد للديدان. فكلها يعني ادويه وشربات وبرشام وبتاع عشان ايه؟ الديدان. دواء للديدان ب1.50 جنيه الشريط. يعني يكتشف ان هو بيقضي على خلايا سرطان البنكرياس. والبحث اللي هحطه هنا فيه كمان مشار لابحاث اخرى فيه، مش هقدر اذكرها كلها، ان هو برضه له فعاليه على انواع اخرى من السرطان المخ وغيره. فالاطباء اللي بيسمعوني دلوقتي او اللي هيسمعوا الفيديو ده، ارجو ان هم يرجعوا للبحث، ويرجعوا كمان للابحاث اللي جوه البحث ده المشار لها، ويشوفوا تاثيرات الميبندازول ده الانتيفير ده قد ايه هو فعال لسرطان البنكرياس ولبعض انواع السرطان الاخرى، ويبداوا بقى يشوفوا ايه الموضوع بتاعه ده على العيانين. ليه بقى؟ الاخ ريجنز ده، جريجوري ريجنز، الدكتور البروفيسور الكبير ده، بيوصي بشويه توصيات بعد ما عمل تجارب بتاعته على سرطان البنكرياس. بيوصي بشويه توصيات للدكاتره. بيقول ايه؟ بيقول يا جماعه،
ان انت اذا اكتشفت سرطان البنكرياس ودخلت المريض، في حوالي من 15 ل 20% من المرضى بيدخلوهم عمليات، بيشيلوا لهم جزء من البنكرياس زي ما قلنا مع الغده الصفراء مع جزء من الامعاء الدقيقه. بيقول لك ان في 15 ل 20% من الناس اللي بيتعمل لهم عمليات دي يستحسن بقى نديهم الميبندازول ده علشان ما نضطرش او ما يحصلش ريكارنس. عمليه الريكارنس دي مشهوره عندهم ان بيحصل عوده تاني للسرطان، وبالتالي العمليه خلاص بتعتبر بعد سنه ولا 2 ولا 3 تعتبر فشلت ورجع السرطان تاني ومش هينفع يتعمل له عمليه تاني، بتبقى العمليه وحشه قوي. فقال لك ان الميبندازول ده بيمنع عمليه الريكارنس دي، بيمنع انك انت لما تعمل عمليه وتشيل الورم بيمنع ان الورم يرجع تاني، وده حاجه جميله جدا. يعني انت عاوز اكتر من كده ايه؟ طيب تاني حاجه بيقولها بقى ريجنز ده، بيقول لك ان لو احنا اكتشفنا السرطان ده مبكرا نقدر ندي الميبندازول ده ونمنع تطور السرطان ده ونقلل تطوره خالص، ويبقى ده العمليه ريحناها خالص. طيب تاني حاجه كمان ان احنا لو ما اكتشفناهوش مبكرا وما كانش ينفع معاه عمليه وهندي كيماوي وهندي اشعاع، يقول لك يفضل ان احنا ندي الميبندازول ده مع الكيماوي ومع الاشعاعي بحيث ان يحسن من نتيجتهم بدرجه كبيره جدا، لان في 80% من العيانين، احنا قلنا من 15 ل 20% بيخشوا عمليات، في حوالي 80% ل 85% الباقيين بياخدوا كيماوي او بياخدوا اشعاعي او بياخدوا انواع من العلاج. قال لك تدي معاهم الميبندازول ده بيحسن من نتيجه العلاج الكيماوي والعلاج الاشعاعي ده بدرجه كبيره جدا، ويفضل ان هو يدون. فده توصيات الاخ ريجن، الاخ جريجوري ريجن. بيقول لك ايه كمان؟ بيقول لك ده دواء للديدان وكل الناس بتديه ومفيش منه مشكله، يعني مشاكله حتى مع الاستعمال فتره طويله مشاكله بسيطه جدا، انك انت الدكتور لازم بس يتابع وظائف الكبد ويشوف الحكايه ديت يتابعها، بس يعني ان بعض الناس ممكن وظيفه الكبد تتاثر شويه والكلام ده، لكن مفيش مشاكل يعني ضخمه منه، مش زي ادويه الكيماوي وزي الاشعاع والكلام ده. فكمان بيقول لك ان احنا ممكن نديه لوحده، بس دي بقى عاوزه تجارب اكلينيكيه لوحده، ان احنا نجربه لوحده كدواء امن جدا ومعترف بيه وموجود لعلاج سرطان البنكرياس لوحده، ودي تبقى صيحه كبيره جدا. بس قال لك ما نمشيش في الحكايه دي لانها خطر الا لما نعمل تجارب اكلينيكيه. تجارب اكلينيكيه يعني ايه؟ يعني نجيبوا عيانين ونجيبوا كنترول وبتاع، ناس يدوهم الميبندازول بس وناس لا، او فيلم طويل كده عشان يثبت ان هو فعال لوحده. ولكن احنا نقدر من الان نديه مع الكيماوي ومع الاشعاعي، ونديه بعد العمليات لمنع عمليه الريكارنس وعوده الورم تاني، ونديه لمرضى سرطان البنكرياس كلهم. تمام؟ سواء الحاله بتاعتهم مبكره وده افضل شيء او الحاله بتاعتهم متاخره. ده الاكتشاف اللي اكتشفه الاخ جريجوري ريجنز ومجموعه البحثيه في اكبر مستشفى من مستشفيات العالم، في معهد الاورام اللي فيها، اللي هو مقابل لمبنى الشيخ زايد. يعني الشيخ زايد بتاع الامارات رحمه الله عامل مبنى كبير جدا في جون هوبكنز باسمه الزايد بيلدينج، قدامه بقى مبنى الاورام، وده فيه اكبر دكاتره للاورام على مستوى العالم. ده شغالين في الموضوع السرطانات ده وعملوا انجاز كبير جدا النهارده. ده موضوعنا وموضوع حلقتنا النهارده المهم. شفاكم الله وشفانا من كل سوء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.